كلمات صح؟ لا الله حافظها. طب فين؟ مثلا عشان بس والله والله ايوه كلمة جديدة. يبقى مش خدناهم المرة اللي فاتت؟ امال ما حفظناهمش ليه؟ امال فين هم؟ فين؟ كلمة ايه دي؟ دي ايه دي؟ فين دي؟ اول واحدة دي هوسبيتال، مش انا قلت هوسبيتال اول حاجة؟ فين حفظ الكلمات؟ او بيروحوا فين بقى مع بعد ما بيحفظوا بيروحوا فين؟ عندك ايه؟ روح انت حفظتي الكلمات ولا لا؟ إيه؟ انت فاكرة حفظتيهم ولا لا؟ مش فاكرة اصلا حفظتيهم ولا لا؟ اكيد لما مش فاكرة حفظتيهم ولا لا يبقى اكيد مش هتبقي فاكرة الكلمات صح؟ يعني كده مش هنسمع الكلمات مش كده؟ طب المفروض ان انا اعمل ايه دلوقتي؟ وانا كمان مش عارفة. سليم ده لون ايه؟ قولي بالعربي ده لون ايه ده؟ خش ايديك ده لون ايه؟ لون ايه؟ اسود يعني بلاك. ليه مختارين بلو يا سليم؟ اخترنا وخلاص ما فكرناش؟ مش المفروض نفكر قبل ما نختار؟ انت مش فاكرة كان في واجب ولا لا؟ طب فين؟ طب انت حافظة الكلمات؟ فين؟ خدنا ايه كلمات؟ فين يا حلا الكلمات؟ راحوا فين؟ سمعيني. نسيتيهم؟ كلهم؟ درام. طب اكتبي درام. اشمعنى درام اللي فاكراها يعني؟ طب وبيانو مش حافظاها ليه؟ سهلة جدا. بيانو بيانو. ها ضاعت منك ولا لقيتيها؟ ضاعت؟ طيب وجيتار فاكراها؟ امال اشمعنى بيانو اللي راح؟ يعني ناقص حرف بس مش مشكلة. طب نحاول نفتكر كلمة بيانو ولا ضاعت من مخي خالص؟ اكتبيها فلاين في السطر لوحدها. بيانو. بيانو هي كده بيانو. بناخد الكلمات بالشبه يا جماعة ولا ايه؟ اوكي فين بيانو؟ This is not piano. هي درام بس الصح. جيتار كمان ناقصة لتر. طب اعمل فيكي ايه دلوقتي؟ ليه مش حافظة الكلمات كويس؟ قوليلي سبب. وحشين الكلمات؟ صعبين؟ فين الكلمات يا مازن؟ يلا نكتب رولر. رولر. انت لما حفظتها كانت بتتكتب كده؟ طب امال ايه اللي حصل؟ رولر. مش عارف انت لما حفظتها كان شكلها ازاي الكلمة؟ صح كده؟ رولر. مفيش او خالص في كلمة رولر خالص. يا ابني مش انت قلت لي حفظت الكلمات؟ امال جبت حرف الاو ده منين؟ جه منين حرف الاو الوحش ده؟ اكتب رولر يا رولر. هي كده كلمة رولر.